شنو هالجمال بنات؟ شوف العين هاي تطرد عنك العيون. يكون هذا الموديل 5 قطع، العباية وياها البنطرون والجنطة ويجي وياها الحزام، يعني هاي من كل جهة بها عين، ما حد يطقك بعين. بحلي تفاصيلها، متوفر بها جميع القياسات. شفتوا لي جمال الظهر؟ راحوا لي شغل الجنطة. هذا الموديل يكون 5 قطع، العباية ويا هذا الشال والحزام والبنطرون، وأيضا ويا هاي الجنطة. طبعا كليتهم يكونون نفس الشغل. شوفوا لي الردان ايش قد حلوة بنات، كلش حلو مريح باللبس، متوفر به جميع القياسات.